انا هحاول اقول له بس. اتفضل يا عم. تعالى تعالى. شكلك ما تجيليش هنا عربي الدنيا. عمو على الحلال هديك كل اللي انت عايزه. فلوسك. والله العظيم في الليل، انا في الليل اخلص الطرف ده واحد عليك. مش هينفع كده. معلش معلش. خد هتنسيك الدنيا. حبيبي تسلم لي يا اخويا. ايه ده يا صاحبي؟ صاحبي انت بتعمل ايه ده؟ انا كنت رايح في داهية. يا عم هتروح في داهية ولا ايه ده؟ دقيقتين ايه ده؟ لكن معتقل مخدرات فهو يابا. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت رايح فين؟ يا عم انا كنت تعبان. طب يا عم الكلام اللي انت بتعمله ده يوديني انا في داهية. الكلام اللي انت بتعمله بقى معايا. في داهية ده يا ولد. انت دلوقتي في العاشر. معايا. على يا ابني انت عبيط ولا ايه يا ابني؟ تهبل؟ تهبل يا؟ انت عندك مرض كلاب ولا ايه؟ كي انا مجنون، انا ماشي بقطفاز. طب معاك يا ابني. انت غايب ايه؟ انت راجل ديلر. لا ما تمسكش الديلر كده. مش كده يا ديلر بتاعنا. ديلر ديلر يا زي ايه ديلر؟ اكتر وحاجه من حصل. انا بس برنامج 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 معالي والله. برنامج معايا. عامل ايه يا عربي؟ لا ما في فلوس ليه؟ انت جوز احد فرح حبيبك من غير فلوس؟ على بالليل بقول لك ايه قلبك ده توقع الوش. في الشارع بس انت بتعمل ايه؟ مش حاجه عم. ده قدام السلام. بتعمل ايه يا عم؟ تحرق وشه قدام الناس يا عربي؟ ايه؟ حاجه معلش. يلا يا عم امشي. معلش انا تعبان والله. تعبان ايه يا عم؟ بلاش بس القرف ده. هنا في العربيه احنا في الشارع كده ومش عايزين حبسه والناس تفضل تبص لنا. مش قرف في الشارع يا عم. بلاش قرف. حاجه يجي ياخد. بلاش قرف بس في الشارع عشان مش ناقصه حبسه. يا عم الناس هتفضل تبص لنا. ما تزغطش. طيب ما تزغطش. بلاش القرف في الشارع عشان ما نرباكش. يا عم وقف كده بس التاكسي داخل قوي. دي منزلني. طب خد لك سطر. يا عم انا بصمت ما انا اعرف يا عم. سطر. الشارع يا عم انت بتعمل ايه؟ الناس هتبص عليك. يا عم انت بتزغط ليه؟ بقول لك انا كلمني بس عدل. ما انا بكلمك عدل. انت اللي بتعمل. طب بص كده بص بص للطريق. ايه يا جدعان؟ بتعمل ايه؟ يا عم في ايه يا عم؟ فوق يا عم للطريق. ايه ده؟ ايه ده؟ معتز المحامي همام. عامل ايه يا همام؟ الحمد لله يا استاذ. بعد ما خرجتك انا من اخر مره وانت والله الحمد لله زي الفل والله. مين اللي معاك ده يا همام؟ يا باشا بتعمل ايه؟ ما بعملش حاجه. اه كده هم نفسك. ما بعملش حاجه. ايه يا استاذ معتز؟ ايه اللي معاك ده يا همام؟ ولا حاجه. ده كنت باكل كحك العيد ده سكر بول. اديته ايه؟ انت مالك؟ انا مالي؟ انا كويس. لا لا معلش يا استاذ معتز. لا الراجل ده راجل صاحب. الراجل ده التيلر بتاع الراجل.